احنا رانا متواجدين في زنيقة العرايض، بالضبط بين قلب العاصمة اللي جاي من الفوق شارع ذباح شريف، وعندنا من تحت جامع كتشاوة المعروف. هنايا اللي بعد الاستقلال مباشرة بعد سنتين تحول هذا المكان إلى أسواق، إلى محلات كلها أحذية وألبسة محلية اللي ليها بعد عبر الزمن تولي غير مخصصة للألبسة التقليدية. هنا الفتاة الجزائرية خاصة العاصمية عندها كثير من الذكريات، يعني ما كاش وحدة تروح تتزوج وما تجوزش على زنيقة العرايس. ما نصيبوش هنا اللباس فقط العاصمي، نصيبو من عدة ولايات يجيو، يعني من كل واحد محتاج لباس تقليدي يجي هنا، خاصة يعني الولايات، كل ولايات الوطن اللي يحبوا اللباس التقليدي العاصمي الكراكو يتوجهوا هنايا. واكيد العروس الجزائرية تجي لهنا لكي تقضي كل اللباس التقليدي اللي متواجد هنايا. في الألبسة التقليدية عندنا اكسسوارات ترافقها، من بينها عندنا خيط الروح. كثير من الجزائريين ما يعرفوش المعاني تاع الدمعات، هادو ما نعيطوا لهم دمعات. كي تكون ثلاث دمعات معناتها المرأة متزوجة، كي نشوف وحدة دايرة دمعة وحدة معناتها الفتاة عزباء. وسط البلد هنا مكان اللي تربيت فيه، اللي كبرت فيه، اللي قريت فيه، اللي يحمل بزاف ذكريات، اللي وين نروح نديهم معايا. يعني مهما نغير ولاية الوطن اللي ما شاء الله عليها ولا نغير البلاد، راح يبقى هذا أعز مكان لي وفي قلبي.